هي زعما لعبت عقلي مخلوع ب l'information، alors ما كنتش مخلوع ب l'information، هي c'est pas une information، c'est سيد يخرف. بصح كنت مخلوع الصوالح اللي راهم في راسها، كيف ما زعما choqué نقولوا صح، mais voilà ما قلتلاش. والخطره الثانية اللي صرات لي، واحد صاحبي ça fait longtemps ما كنتش عندي contact معاه، حشش بزاف على بالك، الناس بزاف يحشوا وعندهم زعما كي يهضروا الحشيشه c'est vraiment religieux، زعما نقول لك الصح، الحشيشه ما دير والو. que لو كان حشيشه جات ما دير والو، لو كمان يستعملوها في ميزك. علاه تشري حاجة، علاه تشري حاجة وتبرمها وتكميها وتشعلها وكل شيء، اذا هي ما دير والو اطلاقا، ما دير والو كاع، غير نتايا تبغي تشريها ما دير والو، الهوا هو même الهوا ويدير. donc tu vois، ما عطيكش تقول لي بلي الحشيشه ما دير والو. donc ce qui fait que بزاف الناس يحشوا متعصبين بزاف ملي تهضروا الحشيشه، ما تقدرش critiquer. donc معليش فوتهم، انا عندي zéro على بالك، zéro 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 في الصوالح. donc قلت لك شا يحشش بزاف، ايوا كاين اللي tellement يحشوا مساكين حتى على بالك يطلع لهم المقود للراس، ça signifie au bout d'un moment يولوا يخرفوا ما يفيقوش برواحهم. عيط له récemment ولا عيط لي ولا ما نعرف كيفاه، ça fait des années ما تلاقيتش معاه physique. هيا كي راك منا ولا يخرف السيد، ولا قال لي بلي غادي je sais plus quoi، حاجة زعما حاجة ربانية، زعما déjà اولا زعما شاف روحها في السما ولا ما déjà. كان انا بروحي خلع، ولا يهضر لي على الدراهم، ولا يهضر لي على الدراهم، قال لي باين ندير une entreprise وباغي نخلق 1 milliard de، خاصني ندير 1 milliard de dollars d'investissement من على عام. انايا bon على بالكم ما نبغيش زعما كنطيح المعنويات تاع بنادم، قلت له 1 milliard de dollars ماشي شوية بزاف، ما خصكش تبدا زعما somme قل ومن بعد بشوية وتطلع ل des sommes نقولوا intéressantes كيما milliard de dollars. قلت له بدا، قال لي لا لا déjà راني بادي déjà قليل. Tu vois السيد ولا يجبد لي على الهضرة راح complètement في la mégalomanie. وثانيك alors هو باش عيط له، صاي تفكر باش عيط له، صونالي بيبالي، باش نقول لكم بيبالي وانا عيط له، انا اللي عيط له صح، معليش تصرا، صاحبك تعيط له وصاي، الا ما عندكش باش يعيط تعيط، c'est pas un problème. بصح دروك لا عندك معناه مولا شهرية نعيط لك، اي وانت تقول لي عندك investissement تاع 500 millions dollars تحتك، راك فاهم العبسه. donc c'était pas rationnel كاع الهضرة اللي كان يهضر فيها. بصح en même temps هي تانيك ما عرفتش كي نفطنا، راكم فاهمين. pourtant c'est récent هادي، زعما l'affaire تاع la gamine intelligente هذيك date عليها 10 ولا نجم نقول y a 10، بالك ما كانش على بالي كي ندير، بصح اليوم زعما نجم نعرف، alors que هاد l'affaire تاع 500 millions dollars date y a 2 semaines. ايوا السيد زعما ما والله ما عرفتش يرد للطريق، شي ترد الطريق واحد les neurones تاع راهم محروقين. donc روح انت فاهمه ما انا donc خليتها parce que فكرة ويهضر لي زعما على des sommes كاع complètement mégalomane نقول الصح، زعما راح في راسو. mais en même temps نهضر معاه de manière économique، زعما نهضر معاه كلي قال لي باين نحل الحانوت وراني داير دراهم على جهة وها هو ال business plan تاعي وكل شيء. زعما هضرت معاه عطيته جميعات كلي تعطيه لواحد زعما يهضر لك الحياة عادي، tu vois. alors هي مش حياة عادي، هي راه يخرف complètement. donc voilà، mais bon الواحد des fois ما يكونش مليح في راسه، des fois المعاونه اللي تعطيها له c'est tu le traites avec respect، تهضر معاه normal، ما تقولهاش راه وخلعني الصح. زعما لو كان على بالي من قبل، كان على بالي من قبل باللي كان عنده مشاكل، parce que dernière fois تلاقيت معاه quelques années ما كانش كيما هكا. لو كان على بالي من قبل باللي كان عنده مشاكل من هذا النوع، لو كان زعما بروحي انايا كنت نوجد، ما كانش يشوكيني، ماشي m'a pas choqué، ما تشوكاش غير كيما هكا، بصح m'a surpris، merde. تاع les feux rouges jaune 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 jaune. هي كليته هذا كان قريب حمر واقيلا تاع كليته. انا واحد اخر الزهر على الزهر كي يجي داير. des fois نهار يجي مكفسين كيما هكا، نهار يجي مكفس من الصباح لله ومكفس. ما عليش ما عليناش، هذا غير feu rouge وصاي، غير feu rouge ما عليش. يعني بان كيما هكا راني مربب اليوم على بالي، ماشي مربب راني مغودد، c'est différent c'est différent. ما نعرف. ها فاتت صاي، ها ال feu rouge، ها صاي فاتت، كلشي يفوت، بقات في feu rouge. Bon تهلاو في رواحكم مع عرب، وإلا كان عندكم ما تحسيش اسئلة ولا هضره ولا جو على اليامات صاي تعرف كي نلصق الكاميرا في l'auto هكا، parce que des fois كيما ندير لكم des vidéos ما نصيبش الوقت والله معاكم بصح. Des fois الخدمة الصوالح جايين الحاجة موراقتها ما تصيبش الوقت، vraiment ما تصيبش الوقت. يعني نقلعها من activité اخرى باش نجي ندير فيديو. بصح العفسة بلي لو كان نلصق الكاميرا في l'auto نجم facilement ندير des vidéos بلا ما تدي لي وقت من حاجة اخرى. تصنيف انا بروحي بيكم ولا بلا بيكم راني في الطريق اليوم، donc ساهله فهمتوا العفسة. Voilà تهلاو في رواحتيكم. باش نكمل الفيديو على كفره في الامان صح.